السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد كيدعم كيشارك كيدير دي لايك القناة. شكرا لكم. هذه قناة كتعنى بشؤون الهجرة إلى كندا، كل ما استشارات، نصائح، طرق، عقود عمل مجانية، أي طريقة مشروعة وشرعية للهجرة إلى كندا. كنخاطب هاد الحلقات هادو الناس اللي عندهم رغبة في الهجرة، كمستثمر، عامل، طالب، التحاق بزوج، زوجة، كل واحد. شكرا لكم. كيف كتشوفوا هذه كاين واحد التغيير في القانون ديال كيباك. وي، تغيير في قانون الهجرة ديال كيباك. هذا تعمل مؤخرا. كيف كتشوفوا فيها هو قدامكم بلان ديميغراسيون دو كيباك 2021، مينيستير ديميغراسيون. هذا بزاف خصكم، يعني الانسان خصو يقراه، ولكن غنعطيكم داكشي مفصل مبسط شويه اش بغا يقولوا بهذا التعديل في القانون. المهم عندي في التعديل هذا كيخص الناس اللي مقبلين على الهجرة إلى كيباك كندا. كيف قلت في الحلقات السابقة، صرح بها رئيس وزراء تريدو، باغي 1,200,000، يعني 400 حتى 500 ألف مهاجر في السنة. هذا رقم تاريخي هيستوريك، جامي في كندا. ما كايناش في شي دولة. كانوا كيدخلوا 300 250، دابا بغاو 400 500. هاد العام راه ما بداو الإجراءات، بداو. كيباك بوحدها كتمشي من 49 حتى ل 52 ألف 2022، وباغا 47 ألف و500 في 2021. دائما الارقام راه كيبقاو استيماسيون، باغا اون اوغمونطاسيون دو 65%. شنو هادو؟ داروا قانون بلان دو رولونس ديكونومي، بلان دو رولونس ايكونوميك او كيباك. شنو المعنى ديالها بهذا العنوان الكبير؟ يعني بمفصله بالدارجه ولا بالعربيه، كيباك عندهم ازمه في اليد العامله وازمه اقتصاديه غادي تبدا الا ما دخلوش مهاجرون. بالعربيه علاش؟ الشيخوخه، النقص في اليد العامله، وما ندخلش في الاقتصاد. نعطيكم كمثال، شرح مبسط. الناس اللي غيبداو يكريتيكيو شي حاجه، ربما راه ماشي مبالغه. تصوروا نتوما لا دخلات 50,000 عائله الكيباك 2021 بالحساب ديال الدراري الصغار. 50,000 عائله يعني 50,000 منصب شغل، 50,000 منزل غادي يتحل، 50,000 الضوء غيتخلص، كرا غيتخلص، اقتصاد غينتعش، اكل غادي يتباع. 50,000 50,000 هذا ايميغرون. يعني تصور 50,000 راه معاه مرتو ومعاه ولادو، وكا خصكم تحسبوها. يعني راه مدخلين 150,000 فرد. واش تمشوا معايا بشويه؟ شوفوا هذا الاقتصاد، الناس ديال الاقتصاد كيفاش كيفكروا. هذا هو البلان ديالهم. 50,000 مهاجر غادي يدخل، ادمي، انت الراجل ولا المراه قدمتي تي ادمي بون. وي، ولكن راه لا بريبار عنده مرتو، عنده جوج ولاد ولا ولد. حنا الغالبيه عندهم جوج ولاد، نقولوا على جوج، يعني 4. يعني 50,000 ضربها في 4، 200,000 اللي غادي يدخل. كائن حي، انسان غيدخل، غادي يكري، غيخلص كرا، غيخلص ضرائب الدوله، غيخلص نقل، غادي يخلص اكل، شرب، ملابس. راه الملايير هذه كتدخل. هذا هو البلان دو ايكونوميك اللي الناس خصك تفهموا شنو، علاش الهجره، علاش كندا ولا كيباك كيعتمدوا على الهجره. راه كلشي كيتحرك، كلشي كيخدم، مصانع، يعني تخلص ضرائب، غادي تصرف، تكونسومي، يعني كلشي غادي يخدم معك. مول الريستورون، مول المغازا، مول المحل، مول الملابس، الضرائب، ضريبه ديال المدينه فين ساكن، ليسونس، الطوموبيل. الا شريتي طوموبيل غتشري تركب في الطوبيس، يعني ملي تركب في الحافله بالعربيه غادي تشري تذكره. كلشي كيخدم معك. هذا هو البلان دو غونونس. راه عندهم ازمه. هاد العام دخلهم هادشي كله بغيتو تقراو غادي تقراوه. دخلاتهم 20,000 اللي دخلات بسبب كورونا. وقعت ازمه. وهنا غادي تشوفوا راه كاين مشكل. هذا راه البلان ديال الغوفرنمون دو كيباك. هذا يلا خرج من الشومب كومين، يعني مجلس النواب كيف كتقولوا نتوما، موافقين عليه. شوفوا هنا مزيان اش باغيين. هذا كيباك طابلو، ها هو لي نوب بيرسون سيليكسيون بار لو كيباك.
لي زوم دافير تاهم راه باغينهم. هادشي اللي دخلهم في باغيين اون بلان 2021 22400 ترافايور كاليفي، صحاب عقود العمل، جون دافير، لي زوم دافير بغيو يستثمروا، هذه فرصتكم. راه هبطوها 450 حتى 500 الف دولار، راه كانوا كيطلبوا 750 000 دولار، راه هبطوا السقف ديالهم ولي كونديسيون ديالهم. اللي عنده 250 الف اورو راك تدخل كمستثمر، خصك عاد دير ايتود دو بون دو بلان دو مارشي، هذاك موضوع اخر. اوتر هادو كيهضروا اوتر، يعني كاينين وحدين اخرين كيفاش كيدخلوا لي ريفوجي تاهم باغيين يقبلوا 4700، راه بزاف. اوتر ميغرون 1200 بحال لي زيتيون داكشي، بحال لي زيتيون داكشي، يعني باغيين 31200. هادي اللي كيصرحوا بها كيقولوا لو بلان بلوس دو المينيموم 26500. علاش هاد لو زوبجيكتيف ديالهم؟ كيف قلت عندهم مشكله في الشيخوخه. هاهي 44000 ميغرون اون 2020 باغيين يطلعوها حتى ل 47500. كيف قلت ها هي في اون 2021. غادي يسهلوا هاد الحلقه. علاش بغيت نديرها وشرحت لكم هاد المقدمه؟ باش نشرح لكم اش واقع في لا بوليتيك والاقتصاد هنا في السياسه وهنا في الاقتصاد ديال كيبيك وكندا. علاش؟ لان الابواب مفتوحه. ملي كنقول مفتوحه راه لا ابالغ، راه تاريخيا تاريخ الهجره ديال كيبيك وكندا عمرها ما كانت بكل صراحه لا بروميير فوا دون ليستوار باش كيرفعوا السقف لهادي. نا قالوا 47000 فوا 4 غادي يديروا اون سوبليس بالعربيه، تسهيل في لي كونديسيون دادميسيون، تسهيلات في القبول. اوكي في لي بوين، يعني غادي تسهلوا، ماشي يقبلوا من ولا نو، يديروا اون سوبليس، تسهيلات. يقدروا يدرقوا على شي حوايج، مثلا ديبلوم ديالك انت عندك دوزيام اني في لافاك ولا عندك بروميير اني، يقدروا يعطوك واحد 10 او ليو يعطوك 8 حالك. الا في امور ما غاديش يتنازلوا فيها كدوسي ميديكال، دوسي كريمينال، هذاك ما لا نقاش فيه، هذاك كيخص الفيدرال. غادي يديروا اون سوبليس باش باغيين 73% دادميسيون بلانيفي. شوفوا معايا مزيان، 73% راه خصو يوصلوا ليها. سيبوزون قدموا ليهم 100000 راه باغيين يدوا منها تقريبا 70000 وشي حاجه. اذا ما يمكنش غادي يوصلوا لهاد الاعداد كلشي. الناس عندها داك لي كونديسيون لي كريتير، ما يمكنش. راه كاينين غادي نقولوا واحد 30-40% عندهم، واحد 25% كتكون ناقصاهم دي بوين. غادي يسهلوا معاهم. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، غادي يسهلوا. هذه اخبار مؤكده. هادشي نخرج في القانون ديالهم باش يدخلوا الناس، لانهم كيفاش غادي نقول لكم بالعربيه، يسون مال بري اون فرونسي، مال بري، لا خيار لهم بالعربيه، سي سا، ما عندهمش الخيار. ماشي اون اوبليغاسيون، سي با ان شوا مي سي اون اوبليغاسيون. وي سي سا، راه ماشي اختيار ليهم، هما كيديروا هادشي وحبا. بون لان هذه استراتيجي ايكونوميك، محتاجين الناس باش الاقتصاد ينتعش وباش اليد العامله تدخل ويشغلوا المصانع ويشغلوا كلشي والحركه التجاريه الدور، لان عندهم مشكله ديال الشيخوخه ومشكله ديال اليد العامله. هذا هو لو بلان. هذه التسهيلات اللي خرجت في القانون. ها هي هادشي راه كنخرجوا لكم، انا خرجتو لكم من ايميغراسيون وزاره الهجره ديال كيبيك، ماشي كلام دائما ديال الانستا ولا الفيسبوك ولا ما نقول ولا واحد ينقل على واحد وكيعطوا المعلومه خاطئه. هذا راه كيخرج على مستقبل الناس كيسمعوك. خص المصادر تكون موثوقه، ما كانش موثوقه اون بارل با. غادي تقول لي ها هو واحد الارتيكل. علاش كيبيك وكندا محتاجين؟ شوفوا هنا les provinces canadiennes. Le Québec a déjà atteint un moment historique en 2011, c'est-à-dire des personnes âgées sur son territoire que d'enfants. قلت لكم الشيخوخه راه الكيبيك وكندا من سيرتو كيبيك ثاني مقاطعه ولا مجتمع كيعرف الشيخوخه في العالم ورا اليابان. هما كيبيك عندهم مشكل، ها هم هادو كلهم كندا كتعرف الشيخوخه، لي بروفانس ديال كندا كلها. وهادوني من بلو فونسي يعني داكن بالعربيه راه فيهم الشيخوخه اكثر. هادو لي بروفانس. هادي خريطه ديال كندا، هادي باش كنوريكم هي ستاتيستيك كندا، سورس ستاتيستيك كندا، ماشي انستغرام ولا فيسبوك. ستاتيستيك كندا راه اورغانيزم غوفرنمونتال فيدرال او لا سورس.
كروسونس ايكونوميك. كيفاش كندا حافظت على هذا النمو الديموغرافي ديالهم وهاد لا كروسونس ديموغرافيك كيف كنقول برينسيبالمون غراس ا ليميغراسيون. هادشي اللي كنقول لكم في الحلقات وكنقول لكم واخا ما كنبغيوش ندخلوا في الاقتصاد وفي السياسه، ولكن هادشي ها هو سورس ستاتيستيك كندا. يعني ليميغراسيون في كيبيك كندا سي با ان شوا، راه ماشي حب ولا اختيار، سي اون اوبليغاسيون رغما عنهم بهذا المعنى، ولكن دائما بشروط. تحترم الشروط، يكونوا فيك الشروط وداك الشيء غادي ندخلوها. غنرجع للسيت غوفرنمونتال كيفاش تابليكيو. ها هو عاوتاني ديال كيبيك. الناس المقاطعه الفرنسيه راهي هبطات نقصات من ديك الشروط، دارت اون سوبليس، دارت تسهيلات في هذا القانون الجديد بور لو بلون دو غونونس ايكونوميك، بغات اقلاع اقتصادي. ها هو غندخلوا له اكسيدي اريما، راني شرحته في الحلقات السابقه، في الحلقه اللي فاتت وحلقه اخرى. هو هذا غادي يديني كيفاش زعما كان ابليكي. مو جو بو با ابليكي. ها هي كتقول لها ميساج ديريجو سوي اون اتونت فيل داتونت دوفون فو 141، يعني 141 قدامي اللي باغيين ابليكيو في هذا الوقت اللي كتشوفوا فيه دابا. يعني غنتسنى الدور ديالي، ولكن خصك تكون موجود. ها هي vous aurez au maximum 90 minutes pour naviguer dans le portrait ARIMA. يعني خصك تكون موجود، عدا تعمر، دخل دخل البيانات ديالك تكون صحيحه، خذ الوقت ديالك، غادي واحد ساعتين خصك تكون موجود، ما ديرش اخطاء. يكون الانترنت عندك ماشي غوشارج، يكون الانترنت مشارجي مزيان حيت لا تقطع عليك راه مشكل، غتخرج من البورتراي هذا مشكل. يعني ملي تبدا خصك تسالي بهذا المعنى وما ديرش اخطاء وتاخذ وقت، لانها ما درتي اخطاء غادي ترفد لك الدوسي. هضر راني هضرت في هذا الموضوع هذا، انا كيحطوني اون اتونت، يعني بغيت نعمر نبقى نتسنى، غيجي الوقت ديالي غادي تحل ليا، غادي نكري ان بروفيل. هذه كتسمى ديكلاراسيون دانتيغي اللي قلنا، كتعطيهم الرغبه ديالك باغي نهاجر لكيبيك، كتعمر المسائل. الا كان البروفيل ديالك مناسب غيصيفطوا لك ان كوريال مع المود باس، يقول لك البروفيل ديالك كيكريي، صافي دير راك سو كونديسيون راك مقبول، وتكمل معهم الاجراءات. هذه اريما كيبيك في الغوفرنمون كيبيك. نخلي لكم الرابط ديالها. اذا ما تاخروش ابواب كيبيك، ابواب كندا مفتوحه بمعنى الكلمه، لا مبالغه في هذا الكلام، لانها رحنا عارفين اش واقع واش جاي. 5 سنين هذه 5 سنين ديسي 5 راهم محتاجين اليد العامله، لا تصوروهاش. الاقتصاد مبني على هذا الشيء. شكرا لكم. اللي عجبكم الفيديو دعموه بدي لايك دي بارطاج، الناس الاخرين اللي ما عندهمش فكره على هذا الشيء علا وعسى يستافدوا. شكرا لكم، الله يعاونكم.